عندما تسير في عتمة الليل وترى بيتا هادئا يملأه الدفء وتشتم روائح زكية تخرج من بين جدرانه المهترئة، فاعلم أن أساس تماسك هذه الليالي متين على تضحيات من لم تشتكي يوما تعبا أو مللا. إنها الأم، أنا قطعة من جسدها ومنبعا من فؤادها، أنا لا أكون لولاها، والله لا أنعم بالحياة بلاها، أنا سر وجودي كيانها، وتوفيقي يكون بدعائها، هي هبة من الرحمن، وتحت قدميها الجنان، أمي يا بسمة ثغري ويا فرحة عيني، يا باقة زهري ويا قصيدة شعري، آه يا أمي كم عانيتي، كم تعبتي، كم شقيتي، وكم تعبتي، لا أعلم كيف أوافيك وبأي عبارات أهاديك، أطلب رضاك دوما، سامحيني يا نبع الحنان، فأنا عاجزة عن الكلام. برافو.